صراحة واحد البلاصة زوينة بزاف، ما كاينش الناس بزاف وداك الصداع، حيت جات على برا هاد البلاصة. عرفتي هاد الحومات هادو زوينين بحال هاد البلايص اللي كيعجبوني انايا بنادم يسكن فيهم. شتو الدنيا خاوية، يعني حتى بالنسبة للوليدات ديالك هذا ما تخاف عليهم ما والو، ماشي بحال الا كنتي ساكن في مدينة كبيرة صعيب. المهم نضرب معكم طويرة خفيفة هنايا وصافي. Ik denk naar daar. عرفتي السكات ما كاين حتى شي حاجه، زعما ضربت الدويره انا ولاد اختي هنايا، ما كاين لا صداع لا والو. وهنا واحد الرومبوا هنايا ودايرين فيها تجلس. هانتوما قلت غير نتسارى معكم شويه ونوريكم. هاد البلاصه راه بعيده عليا بساعه ديال المكانه، معروفه بالطبيعه هنايا، سميتها ليمبورغ. الحدود مع المانيا وهولندا قريبين. دابا حنا غاديين نمشيو نشوفو واحد البارك انا ولاد اختي، ونجلسو فيه شويه، وكاينين فيه الالعاب، ومنها نيت نصور ليكم. عندهم الطبيعه الخضوريه، عرفتي الطريق كامله غير الغابات والشجر، وواحد الجو اش غنقول لكم صحي بزاف، ما عندهمش كاع غرام ديال التلوث هنايا، ماشي بحال فين ساكن انايا قوة ديال الصداعات والطوموبيلات. هانتوما الشانطي هذا راه غير فيلاج، شفتو الشانطي كيبري، راه ماشي مدينة، فيها فيلاج صغير. هانتوما zonder fiets. Maar kijk hoe mooi. We zijn in jungle. Die jingle bell. Daar zitten allemaal koeien.